اللهم اجعله خلاص خير. بيت استخارة وانشرح قلبي وبدي اتوكل على الله. ها هذا ايش ناوية يامو؟ ده قصة. منو هي؟ ماشي. الله اكبر ابو عبدو خلاص اعتمدت اجر ما فرد جرمي، مدلولة على دكتور قال كثير كثير ايده نظيفة وركزة، بقص المعدة وبدرزة وبحبكة بدشر منها شقفة يا دوب تسعى لكم لقمة اكل، وفهمت قال انه برجالي الشقفة المقصوصة، عسكر رت قديرة 1000 تلا غير شي. والله يا مرة انت طقت فيوزاتك فرد طقة وعقلك بده يتشت. لك ليش يا ابو عبدو؟ مالك شايفني صايرة مثل طنف السنة دياني؟ إذا مشيت من هون لهون عم بضل بطح وبنفخ شي نص ساعة، خليني أضعف لي شي 100 كيلو ترجع لي صحتي وعافيتي يعني مثل قبل، وأخلص من قهرمة هالخلق فيني. ليش مين عم بقهرن فيكي؟ منك وجر، شي خفس التخت موضع ما بتنامي، شي صار بدك فتح ضرفتين باب الصالة لحتى تقدري تدخلي على الحوش. لك ايش بك يا عبدو؟ بكون عم بمزح معك. حاجة بقى بنزل على السوق لاشتري تبونة جديدة، مانطوية جديدة، هلي هو بقولوا لي ما في، إيه والله صرت استحي اروح زيارة عند حدا، قلعت عيون الخلق بهالكم قطعة اللي عم بشلحهم بلبسهم الي 10 سنين. انزل اشتري، مين ماسكك؟ لسه ما بلمحني صاحب الدكان داخل من الباب وقال لي حجي ما في على قياسك، وجعين في قلبهم، كل ماله اللبس عم كش وبصغر. بهي معك حق، كله شيء ضيق وشيء مصرصر. بطلع بالسربيس، حجي بدنا ناخذ منك كري راكبين لانه اخذتي الكرسي يا حالك.